السلام عليكم عمو. عمو، اعطيني تفاحة لاختي، ومن يصير عندي انا اجيب لك. مشكور عمو. إيه. الله يخليك عمو، الله يحفظك لك، الله يعطيك الصحة والعافية. يا الله، ما بطل. هنا بدون حتى ما يعطونا مجال نتفاهم، مباشرة طلبوا من عنده، شال انطاهم. شنو رد الفعل هذا السريع يا ابن الاصول، يا عراقي، يا بطل؟ عمو، تشتمت ريحة الكيك من يمكم؟ اعطينا ب1000، ما عندي فلوس. باكر من اجي انا اعطيك. شو تريد انت؟ هاي الله فيك، شو تريدين انت؟ شو عشرك؟ شنو هو؟ الهاية؟ ايه. رحم الله والديك عمو، بلي. الله يخليك لأهلك، الله يحفظك. معلش، سلامتك، الله يحفظك، الله يخليك. طيب، مشكور عمو، الله يعطيك الصحة والعافية. حبيبي الله. الله يخليك، مشكور عمو. يلا يلا.